أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يان للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم الله وكثير منهم فاسقون. سلام الله سلمنا يا رب. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. الله ما شاء الله افتح عليك. اللهم زيدك. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها احسنت. الله الله قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. الله الله احسنت ما شاء الله. اللهم زيدك. أجر كريم. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. الله ما شاء الله. تكبير. يفتح عليك. اللهم زيدك. نعم. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم. الله الله ما شاء الله. بارك الله في صوتك. جميل جميل. والذين آمنوا بالله
شاء الله. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. نعم أبدعت ما شاء الله، اللهم زيدك. نسأل الله السلامة والعافية، أعاذنا الله. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. نعم نعم ما شاء الله، طيبين، زينت. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. الله الله. نعم اسمعنا. كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. الله الله. وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان. نعم نعم الله أكبر. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. يا سلام. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله. الله. تكبير تكبير. ما شاء الله ما شاء الله. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ما شاء الله. أثلجت قلوب المستمعين ما شاء الله، تحركت قلوبنا. تقبل الله ما شاء الله. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. الله ما شاء الله ما شاء الله. ذلك فضل
اذكر الله. الله الله الله. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب الله. إلا في كتاب من قبل أن نبرأها الله الله. إن ذلك على الله يسير. نعم. الله الله الله. اذكر الله. الله سبحانك يا رب. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. الله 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 الله. تكبير. والله